السلام عليكم، مرحبا بكم في الدرس الثاني من دورة الجافا سكريبت للمبتدئين. ففي الدرس السابق كنا درنا واحد المقدمة شفنا فيها لي تيب ديال لي فاريابل اللي عندنا. ففي هذا الجزء الثاني غادي نشوفو دوطخ تيب. فعندنا مثلا دابا الى كما قلت لك قبيله شفنا الفونكسيون كونسول، فغادي نشوفو دابا اليرت. فمثلا الا بغيت نافيشي شي ميساج مثلا في النافيغاتور ديالي، فممكن انني نافيشيه باليرت. فكندير اليرت هكذا. فإلا درنا اونطري فغيعطينا هالو اللي هي هادي. فهاديك هي الفونكسيون اللي كنا شفنا ديال اليرت. فاليرت كتافيشي لي ميساج. ف عندنا غادي نشوفو نافونسيو شويه. فعندنا دوطخ تيب ديال دي فاريابل. فمثلا عندنا الاراي. فالاراي هي واحد لوبجي اللي كيكونوا فيه بزاف ديال لي فاريابل مع لي فالور ديالهم. فالاراي هو مصفوفه اولا جدول مثلا. فباش نديكلاري اراي كنقول مثلا var. فغنديكلاري واحد الاراي فغنسميها مثلا فودز اللي هي مثلا ماكله. ففي هاد الاراي هادي فباش نفتح الاراي كنفتحها بهاد الطريقه. فهذه هي الاراي ديالي دابا هاني فتحتها. فإلا بغيت نزيد فيها شي مثلا شي فالور، فعندي لا فالور الاولى مثلا بانان مثلا. ماشي ضروري انه في الجافا سكريبت بخلاف يعني لي لونغاج الاخرين. فممكن انك في الاراي دير اي تيب بغيتي. مثلا هنا عندي هنا درت سترينغ بانان. مثلا هنايا ندير شي حاجه اخرى اورانج. نقدر نجي لهنايا ما نديرش انا كاع التيب. مثلا سترينغ ندير انت 39. نجي لهنا ندير ترو بوليان. نقدر نزيد شي حاجه اخرى مثلا مازال غادي نشوفوا لي زوبجي من بعد، ولكني معليش ما نزيدهمش دابا، خليهم تنشوفهم من بعد. فنقدر نزيد شي حاجه اخرى هنايا مثلا فين نزيد تازا مثلا. فدابا هنا الاراي عندي هنايا. فدابا الاراي في الجافا سكريبت فالاراي مثلا الى كيبداو بليزاندكس. كل فالور بغيت نجبدها كنجبدها بالاندكس ديالها. مثلا هاد البانان هادي فالاندكس ديالها هو زيرو، حيت في الاخر في لي لونغاج د البروغراماسيون كاملين. فملي كنخدم بالارايز فاول فالور عندي في الاراي فالاندكس ديالها هو زيرو. فهنايا عندي زيرو، هنا عندي واحد، هنا عندي جوج، هنا عندي ثلاثة، وهنا عندي ربعة. فهادي ديما ديرها في بالك بان في الارايز فدائما ما كنبدا بالزيرو. فعمرني ما كنبدا بواحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. فهادي ما كايناش. فكاين زيرو واحد جوج ثلاثة أربعة. كنبدا ديما بالزيرو. فإلا بغيت نافيشي هاد الاخر هاد لا فالور هادي الاولى فكندير كونسول بوان لوغ كي شفنا من قبل. وكنعطيها الاراي اللي هي فودز. وكنحدد اش من اندكس بغيت. فهنايا بغيت انا الاندكس زيرو اللي هو بانان. فإلا جيت لهنا ودرت اونطري فغيعطيني بانان لانني ديجا بغيت الاندكس زيرو. فإلا درت الاندكس واحد ودرت اونطري فغيعطيني اورانج. فإلا درت الاندكس ربعة اللي هو تازا فندير اونطري فيعطيني تازا. فإلا درت الاندكس جوج اللي هو 39 فغادي يعطيني جوج. فيعطيني 39 عفوا. فهنايا في الارايز يعني ماشي ضروري في الجافا سكريبت انهم يكونوا يعني مثلا هنا يعني هنايا سترينغ يعني تكون الاراي كلها ديال تيب واحد. فممكن انك تحدد كاع لي تيب، تدير كاع لي تيب اللي بغيتي في نفس الاراي ما فيها حتى شي اشكال. فغادي تخدم بهم عادي. فشفنا شنو شفنا دابا؟ شفنا الارايز. فدابا الا بغيت مثلا نزيد عندي في هذا الاراي فود بغيت نزيد شي فالور. فعندي واحد
فعندي واحد الميثود ولا واحد الفونكسيون اللي كدير هادشي. فإلا بغيت مثلا نزيد فودز، نزيد فيها شي حاجة، فكندير فودز بوان ان شيفت. فهذه واحد الميثود ديال الجافا سكريبت اللي كتمكنني انني نزيد شي فالور في الاخر في الارراي ديالي. فممكن مثلا نزيد فيها الصمادي. فإذا دابا درت اونطري، فهو عطاني شحال ولاو فيها دابا ديال لي فالور. ولاو فيها 6. فعندي 1 2 3 4 5، وهاد الفالور هادي اللي زدت 6. فكتورني لي كتزيد في هاد الميثود هادي ان شيفت، كتزيد اون فالور في الارراي فودز، وكتورني لي شحال ديال لي فالور جداد. فعندي دابا 6. فدابا الا جيت لهنايا ودرت كونسول بوان لوغ وعطيتها فودز، سديت هكذا، فدرت اونطري، فغادي نشوف ها هو عندي الصمادي بانان اورانج. فهاد ان شيفت هادي كتزيد لي لا فالور في الاندكس الاولى، في الاول ديال لا طابل. فكنزيد بها اون فالور في الاول ديال لا طابل. فهنا دابا عندي هنا الصمادي. فإلا بغيت مثلا نحيد نمسح هاد الصمادي هذا، فعندي واحد الفونكسيون واحدة أخرى اللي هي شيفت. فعكس ان شيفت، فان شيفت كتزيد، فشيفت كتمسح. فقط كندير هكذا، فغندير اونطري، فهو كترتورني لي الفالور اللي تمسحت اللي هي الصمادي. فدابا الا رجعت درت كونسول بوان لوغ فودز، فغادي نشوف ها هي رجعت عندي كيف كانت بنان اورانج 39 ترو تازا. فلا فالور اللي كانت عندي هنايا مشات. فغادي نتوقف هنايا. فهاد الجزء هذا شنو شفنا يعني واحد لو تيب اخر ديال لي فاريبل اللي هما الارايز. فقلنا الارايز كيكون هما دي طابلو ولا دي طابل ولا مصفوفات ولا اللي بغيتي تسميهم، كونتيان دي فالور اللي هما هادو. عندي شاك فالور الا بغيت نريكوبيريها ونافيشيها، فكنريكوبيريها ونافيشيها بالاندكس ديالها. فقلنا لا طابل الاندكس كيبدا من الزيرو، ما كيبداش من الان. وشفنا كيفاش ناجوتيو شي اليمون ولا شي فالور في الاول ديال لا طابل بان شيفت. شفنا كيفاش مسحناها بالشيفت. فنشوفوا في الدرس القادم ان شاء الله. ودائما جيم ابوني وبارطاجي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.